السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. إخواني وأحبابي في الله، من أعجب الجنائز التي مرت في تاريخ أمة الإسلام جنازة الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى. الإمام أحمد بن حنبل توفي في سنة 241 من هجرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم في مدينة بغداد. مدينة بغداد في هذا الزمان كانت عاصمة العالم، يعني كانت أهم مدينة على وجه الأرض في هذا الوقت، وكان سكان مدينة بغداد عددهم ضخم للغاية، كبير للغاية. فلما توفي الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى شهدت جنازته جمعا غفيرا من المسلمين. توافد الناس من أقطار بلاد العراق لشهادة جنازة الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى، ويذكرون أن هذه هي أكبر جنازة شهدها تاريخ المسلمين. أكبر جنازة تجمع فيها عدد من الناس لتشييع ميت كانت جنازة الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى، لدرجة أن الخليفة المتوكل بعد ما انتهت الجنازة أراد أن هو يقدر أعداد من شهد هذه الجنازة. طبعا في الوقت ده ما كانش عندهم بقى طيارات هليكوبتر ولا عندهم أقمار صناعية ولا حاجة من دي يقدروا أن هم يعني يقدروا أو يحسبوا عدد من شهد هذه الجنازة من المسلمين، ولكن كانوا أذكياء، يعني قدروا يجدوا طريقة لتقدير عدد من شهد جنازة الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى. عمل فكرة ذكية جدا. طبعا الناس كلهم مشوا مع الجنازة، طبعا الطرقات أغلقت تماما، المدينة كلها تقريبا كل الطرق فيها أغلقت تماما من كثرة الناس. فلما حملت الجنازة إلى القبر ودفن الإمام رحمه الله تعالى في قبره، فطبعا الناس اللي هم مشيعين الجنازة ملتفين حوالين القبر. فبدأ إن هو يعمل إيه؟ إن هو يشوف طيب آخر الناس دول كانوا واقفين فين؟ طلب من المساحين إن هم يمسحوا المكان الذي كان يقف فيه الناس الذين جاءوا لتشييع جنازة الإمام أحمد بن حنبل. يعني يجوا مثلا ناحية الشمال، أقصى مكان كان الناس واقفين فيه فين؟ آخر نقطة الناس وصلوا فيها فين؟ في المكان ده، فيبقى من أول هنا. وبعدين من الجنوب آخر مكان وصلوا الناس فين؟ ومن الشرق ومن الغرب. وبعدين يبدأوا إن هم يعملوا حاجة زي الدائرة كده، يبقى هو ده المحيط الذي كان يقف فيه المشيعون. وبعدين يبدأوا يحسبوها، هو مثلا الذراع المربع أو المتر المربع أو يعني أي مساحة مربعة بيقف فيها كام واحد، فيبدأوا يحسبوا بالطريقة دي. فلما مسحوا الأرض وقدروا هذه المساحة من الأرض إلى كم من الناس تتسع أو كم تستوعب من الناس، فكان التقدير، شوف بقى كام واحد شهدوا جنازة الإمام أحمد بن حنبل، رقم مهول. فكان التقدير أن من شهد جنازة الإمام أحمد بن حنبل 2,300,000 أو 2,500,000، يعني ما بين 2,300,000 واحد شهدوا جنازة الإمام أحمد بن حنبل إلى 2,500,000 شهدوا الجنازة. تخيل بقى أن هذا الرقم المهول. وده الكلام ده كان إمتى؟ كان في الدولة العباسية سنة 241 هجريا، يعني ما كانتش المدن بالكثافة السكانية العالية اللي هي موجودة عليها الآن. يعني مدينة بغداد الآن لا شك ان هي اكثر كثافة سكانية من هذا الوقت، وكذلك المدن الكبرى القاهرة وغيرها من المدن تجد فيها ملايين الناس. فتخيل بقى ان في هذا الزمان كان اصلا سكان الارض يعني اقل بكثير جدا مما هم عليه الان، ومع ذلك يحرص هذا العدد المهول على حضور جنازة الامام احمد بن حنبل رحمه الله تعالى. من مهابة هذه الجنازة ويعني عظم هذه الجنازة وما وقع فيها من امور، هذه الجنازة أخذت قلوب الناس وأثرت في الناس تأثير كبير للغاية، لدرجة أن عدد كبير جدا من أهل الذمة من اليهود والنصارى وكذلك من المجوس اللي كانوا في مدينة بغداد في هذا الوقت لما شهدوا هذه الجنازة تأثروا بها تأثيرا بالغا، لدرجة أنهم أحصوا عدد من دخل الإسلام في هذا اليوم، يوم وفاة الإمام أحمد بن حنبل، بسبب هذه الجنازة المهيبة التي ما شهد المسلمون لها مثيلة. أحصوا ما يقرب من 20,000 رجل وامرأة من أهل الذمة من اليهود والنصارى وكذلك من المجوس دخلوا الإسلام في هذا اليوم. شوف يعني هذه البركة العظيمة لهذا الإمام الجليل والعالم الكبير الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى. فدي جنازة عجيبة للغاية. أيضا من الجنازات العجيبة للغاية التي جرت في تاريخ المسلمين جنازة الإمام أبي عمرو الأوزاعي رحمه الله تعالى. الإمام أبو عمرو الأوزاعي كان عالما كبيرا وكان إماما جليلا
جليلا، وكان عابدا زاهدا مقبلا على عبادة الله عز وجل، وكان عالما من أكابر علماء الحديث، كان من الطبقة الأولى من علماء الحديث، وكذلك أيضا كان إماما فقيها، وكان له مذهب كمذاهب الأئمة الأربعة رحمة الله على الجميع. لما مات الإمام أبو عمرو الأوزاعي رحمه الله تعالى، وخرج ألوف الناس، عشرات الألوف من الناس لتشييع جنازة الإمام أبو عمرو الأوزاعي رحمه الله تعالى، وضجت المدينة ببكاء هؤلاء المشيعين حزنا على فراق هذا العالم الجليل والإمام الكبير رحمه الله تعالى. وقع في هذه الجنازة أيضا من العجائب أنه في يوم وفاة الإمام أبي عمرو الأوزاعي، بسبب هذه الجنازة وما شهده الناس من حزن شديد على فراق هذا الإمام رحمه الله تعالى، واجتماع لعدد مهول من المسلمين لا يحصى من كثرته، كانت هذه الجنازة وهذا المشهد المهيب سبب في إسلام أكثر من 30,000 من اليهود والنصارى الذين شهدوا هذه الجنازة وتأثروا بها للغاية. فشوف يعني سبحان الله، موت الإمام رحمه الله تعالى كان سبب في إسلام أكثر من 30,000. طب ما الحياة هذا الإمام التي أمضاها جميعا في عبادة الله وفي طاعة الله وفي تعليم العلم وفي الدعوة إلى الله عز وجل. فانظر يعني بركة هؤلاء العلماء يعني تكون ممتدة بفضل الله ورحمته. وأيضا من أعجب الجنائز التي شهدها المسلمون جنازة المغيرة ابن حكيم الصنعاني. المغيرة ابن حكيم الصنعاني كان عابدا وكان زاهدا، وكان يعني شخص عجيب جدا. كان ورده من القرآن في اليوم والليلة ختمة، يعني كان يختم القرآن في كل يوم وليلة مرة، كل يوم ختمة، كل يوم ختمة. وكان يعني له حال عجيب جدا مع قيام الليل. حج هذا الرجل الصالح من صنعاء إلى مكة المكرمة، حج 50 سنة ماشيا على قدميه حافيا، 50 سنة يحج من صنعاء إلى مكة المكرمة ماش على قدميه حافي القدمين. فانظر إلى هذا الرجل الصالح رحمه الله تعالى واجتهاده المعجز رحمه الله تعالى في طاعة الله وعبادته. وكان عالما، كان من التابعين، كان محدثا رحمه الله تعالى، وكان ثقة، فكان إماما في العلم وإماما في العمل رحمه الله تعالى. توفي في مكة المكرمة. فلما توفي المغيرة ابن حكيم الصنعاني رحمه الله تعالى حدث شيء عجيب للغاية. بيقولون إن هذه المرة الأولى التي حصل في هذا الزمان أن توقف الطواف حول الكعبة المشرفة، يعني المسجد الحرام خلا من الناس، كل الناس ذهبوا لتشييع جنازة المغيرة ابن حكيم رحمه الله تعالى، لدرجة ان المسجد الحرام خلا من الناس وتوقف الطواف حول الكعبة، لان الناس كل الناس تركوا كل شيء وذهبوا لتشييع جنازة المغيرة ابن حكيم الصنعاني رحمه الله تعالى. فهذه كانت جنازة من أعجب الجنازات، ويمكن من أعجب وأغرب الجنازات التي وقعت، يعني يمكن ليس فقط في تاريخ المسلمين، أتصور أن هي في تاريخ الدنيا كلها. من أعجب الجنازات التي وقعت في تاريخ الدنيا جنازة ذي النون المصري رحمه الله تعالى. ذو النون المصري رحمه الله كان إماما كبيرا في العبادة والزهد والورع والتصوف، كان إمام يعني من أفراد هذه الدنيا رحمه الله تعالى. ذو النون المصري رحمه الله تعالى كان يعيش في الجيزة في مصر. لما توفي رحمه الله تعالى وانتشر خبر وفاته في الأقطار وتوافد الناس من أنحاء مصر لشهود جنازته رحمه الله تعالى، ضاقت المدينة الجيزة، ضاقت بالناس، ما عاد في موطئ لقدم، ولا حتى أصبح هناك مكان يستطيع أن هم يسيروا بالجنازة، لدرجة أن هم خافوا أن هم يحملوا الجنازة ويسيروا بها فيحصل نوع من التدافع بين الناس فيؤذي الناس بعضهم بعضا. طب يعملوا إيه؟ فقالوا طيب والله إحنا علشان يعني لا نؤذي الناس خلاص ناخد الجنازة ونضعها على مركب في نهر النيل، وتسير الجنازة في النهر، وينقسم المشيعون على طرفي النهر، يبقى مجموعة من طرف النهر من الناحية دي ومجموعة على طرف النهر من الناحية الأخرى، وتسير المركب في النيل. فيبقى ده نوع من الإيه، من التخفيف على الناس، أو يعني إن ما يحصلش تزاحم كبير جدا وتدافع بين الناس. عملوا كده بالفعل، وكان يوم شديد الحر، يوم حار صائف شديد الحر. فلما بدأت تشييع الجنازة إذا بالناس يرون أمرا عجيبا للغاية، وهو أنهم وجدوا طيرا خضرا قد جاءت
تسد الأفق. عدد مهول من الطيور في السماء أقبلت تسد الأفق حتى يعني ظللت الناس في هذا الجمع الكبير جدا من الناس. أصبح الطير فوق الجنازة وفوق المشيعين، وظل الطير يسير مع الجنازة حتى وصلوا إلى المدافن، وحملوا جثمان ذي النون المصري رحمه الله تعالى ووضعوه في قبره، فانصرف الطير. فانقسم الناس بعد ذلك إلى فريقين، فريق قال جاء الطير يضلل الناس، وفريق قال بل جاء الطير يشيع جنازة ذي النون المصري. وهذه يعني تعد من كرامات هذا الرجل الصالح رحمه الله تعالى، لدرجة أن أبا إبراهيم المزني وكان حاضر هذه الجنازة وشهد هذا الموقف العجيب أنشد أبياتا يعني يسطر فيه مشاهدته لما وقع في هذه الجنازة العجيبة للغاية. فقال هذه الأبيات: ورأيت أعجب ما رأيت ولم أكن من قبل ذاك رأيته لمشيع طيرا ترفرف نعشه وتحفه حتى توارى في حجاب المضجع. قد احتجبن عن العيون ولم أحط علما بكنه مسيره في المرجع، وأظنها رسل الإله تنزلت والله أعلم فوق ذاك الشرجع. فيعني انظر إلى هذه الجنازة العجيبة التي ربما ما شهدت الدنيا لها مثيل. أيضا من أعجب الجنازات التي وقعت في تاريخ المسلمين جنازة الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى، شيخ الإسلام تقي الدين أحمد ابن عبد الحليم ابن عبد السلام، المتوفى سنة 728 هجريا. الإمام ابن تيمية رحمه الله تعالى توفي مسجونا، يعني كان في السجن يوم مات رحمه الله تعالى. خلي بالك ابن تيمية السجن أكتر من مرة، السجن 4 مرات، وممكن كمان تعدهم 5 أو 6 لو حبيت، على اعتبار إن هو خد له 15 يوم كده على الماشي بسبب موضوع الصارم المسلول. فكانت يعني إيه حبسة بسيطة كده، فبعض الناس بيعدها وبعضهم لا يعدونها. وكمان في مرة السجن مرتين في بعض، يعني السجن وبعدين اتنقل من سجن لسجن، فبعض الناس بيعدها مرتين وبعضهم بيعدها مرة واحدة. المهم هو السجن 4 مرات، مرة بسبب خلافه مع علماء الأشاعرة سنة 705، ومرة تانية السجن سنة 707 بسبب مشاكل حصلت مع المتصوفة، ثم السجن ثالث مرة سنة 720 بسبب فتوى الطلاق، ثم سجن بعد ذلك في آخر عمره سنة 726 بسبب فتوى شد الرحال، ومات في السجن رحمه الله تعالى. ابن تيمية رحمه الله تعالى لما سجن بقى السجن الأخير دوت كان معاه أخوه شرف الدين، وكانوا في زنزانة واحدة. فكان بيعمل إيه ابن تيمية؟ عمال بيختم القرآن مع أخوه، يعني يقرأوا مع بعض يختموا القرآن. فختموا 82 ختمة. الختمة اللي هي رقم 82 دي وصل فيها ابن تيمية إلى آخر سورة القمر، فكان آخر ما قرأه قبل أن يموت قول الله عز وجل: إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. ده آخر ما لفظه ابن تيمية رحمه الله تعالى. ثم مات. لما مات رحمه الله تعالى وبدأ الحراس يتناقلوا الخبر، طبعا أخوه قعد ينادي على الحراس إن شيخ تقي الدين مات، فبدأ الحراس يعني يتناقلوا الخبر، فوصل الخبر إلى الناس، ووصل الخبر إلى نائب السلطنة، كان خرج ليصطاد، فكان نائبه هو اللي موجود، فجري على طول على القلعة. لما وصل القلعة اللي كان مسجون فيها ابن تيمية وجد الدنيا ملأة بالناس، كل الناس توافدوا على القلعة لشهود جنازة ابن تيمية رحمه الله تعالى. يمكن أعمل لحضراتكم حلقة مستقلة نتكلم فيها عن وفاة ابن تيمية، لأنها فعلا فيها أشياء فيها عظة كبيرة جدا، وفيها بيان لإكرام الله عز وجل لهذا العبد الصالح رحمه الله تعالى. وأيضا جنازة الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تستحق أن نفردها بالحديث في حلقة مستقلة فيها تفاصيل كثيرة جميلة جدا، ويعني هتفيدنا كتير إن احنا نتعرف عليه. المهم ابن تيمية رحمه الله تعالى لما حملت جنازته رحمه الله تعالى ومشوا بها في طرقات مدينة دمشق، وخلي بالك إن مدينة دمشق في هذا الوقت ما كانتش مدينة ممتلئة بالسكان قوي، يعني ما كانتش زي ما كانت أيام الدولة الأموية، لا كانت مدينة صغيرة مقارنة بالمدن الكبرى زي بغداد والكوفة والبصرة وهذه المدن. فمدينة دمشق كانت مدينة صغيرة نسبيا، ومع ذلك شهد جنازة ابن تيمية رحمه الله تعالى أحصوا أن من حضر هذه الجنازة من الرجال من 60,000 إلى 200,000 حضروا جنازة هذا الرجل الصالح رحمه الله تعالى، وأحصوا أكثر من 15,000 امرأة حضروا هذه
هذه الجنازة غير النساء اللواتي كن يقفن على أسطح البيوت. وكان من الحاجات العجيبة اللي حصل في جنازة ابن تيمية رحمه الله تعالى ان هو كانت الجنازة بتاعته هي ماشية، كان النساء يعني يرموا على جنازة ابن تيمية المناديل، كأنه شوف يعني قد ايه الرقة في وداع هذا الإمام الجليل والعلم الكبير رحمه الله تعالى. وكان الرجال يعني يلقون العمائم، يخلع العمامة ويلقيها على الجنازة كنوع من الوداع لابن تيمية. والبرزالي يقول كانوا يتبركون بجنازة الإمام رحمه الله تعالى. ودفن ابن تيمية رحمه الله في مقابر الصوفية رحمة الله عليه وغفر الله له ونور الله قبره. أيضا في العصر الحديث شهدنا جنازات عجيبة سبحان الله. خلي بالك مش الجنازات السياسية، الملوك والرؤساء والكلام ده ناس بتذهب إليها بالتنسيق والكلام، لا، أنا بتكلم على جنائز العلماء والعباد والناس الطيبين الذين يذهب الناس إلى جنائزهم اختيارا. يعني هو الناس لما بتسمع مات فلان فيجروا على جنازة هذا الإمام وفاء، أو على هذا الشخص وفاء له، ويعني اعترافا بفضله ومحبة له. فمن أعجب هذه الجنازات اللي حصلت خلال الأيام الماضية جنازة الشيخ العلامة الشيخ أسامة عبد العظيم رحمه الله تعالى. كانت جنازة مهيبة للغاية، من أعجب الجنائز التي شهدتها مدينة القاهرة. عشرات الألوف من الناس خرجوا يشيعوا هذا الرجل، بالرغم أن كثير من سكان القاهرة لا يعرفون هذا الرجل، لم يكن من مشاهير الفضائيات ولا وسائل التواصل ولا الكلام ده. كان رجل زاهد وعابد، وكان يؤثر عدم الظهور، ويعني كان له حال عجيب رحمه الله تعالى. هذا الرجل الصالح كان من عجائب حاله إن هو كان يختم القرآن الكريم في الصلوات الجهرية، يعني صلاة المغرب وصلاة العشاء وصلاة الفجر. يعني يبدأ مثلا في صلاة المغرب من أول سورة البقرة فيقرأ ما شاء الله أن يقرأ، وبعدين يجي في صلاة العشاء يكمل، ثم في صلاة الفجر، وهكذا تاني يوم حتى يختم القرآن الكريم. فهو علشان يعني يحفز الإخوة ويحفز المصلين قال لهم إحنا كل لما نختم ختمة هنعدها. فجابوا فعلا يعني عداد كده وحطوه في المسجد في القبلة، وكل لما يختموا ختمة في الصلاة الجهرية ورمضان طبعا التراويح والكلام ده، فكل لما يختموا ختمة من القرآن يروحوا قلبين العداد رقم 1 2 3 10 هكذا. الكلام ده من امتى؟ كان من السبعينات بدأ، لما توفي الشيخ رحمه الله تعالى. الشيخ توفي امتى؟ توفي في 4 أكتوبر 2022. يعني شوف الفترة دي حوالي كام 50 سنة ولا حاجة. هذه الفترة وجدوا العداد بقى كان وصل لفين؟ لما مات الشيخ رحمه الله تعالى وجدوا عداد الختمات التي كان يختمها الشيخ في الصلاة الجهرية وصل لكام ختمة؟ 2400 ختمة. 2400 ختمة قرآن في الصلاة الجهرية فقط. هذا غير الختمات التي كان يختمها الشيخ في ورده هو الذي كان يقرأ على مدار اليوم. فكان رجلا عجيبا رحمه الله تعالى، وكان عابدا من طراز فريد رحمه الله تعالى، وغفر الله له ونور الله قبره. فهذه مجموعة من أعجب الجنازات التي وقعت في تاريخ المسلمين. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن تكون هذه الحلقة مفيدة ونافعة. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.